أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अभी ऑनलाइन। जी आ गया है मामा। ये लो टोपी पहनो सर पे। मैं सुन रही हूँ। لإيلاف قريش No, no. إيلاف From here, start. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين قال الوord. لا قال الذين قال الذين لا يعلمون مثل مثل قولهم مثل قولهم. مثل قولهم والله يحكم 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 فالله يحكم. الله يحكم فالله يحكم الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلى إلا no. خائفين إلا. It's إلا not إلا. إلا. إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق وال- والمغرب والمغرب. فل- فل- والمغرب فلن فأينما فأينما فلينما فأينما فأينما تولوا فثم واسع أليم فثم وجه الله. فقال فثم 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 وجه الله. فثم وجه الله Then فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ها ما في السماوات سبحانه. والأرض سبحانه بل له بل الله not. Yesterday أنا I told you بل له. بل له ما في السماوات والأرض له والأرض. قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وكالذين وقال لا الذين يعلمون لولا وقال الذين وقال وقال الذين لولا يكلمنا الله أو يكلمنا الله. تأتينا listen. آية Listen. كذلك Hello, can you hear كذلك me? لولا يكلمنا الله. Yes, I can. لولا يكلمنا لولا الله. يكلمنا الله يكلمنا الله. لولا يكلمنا يكلم يكلمنا الله أو تأتينا
يكلمون يكلمون الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت وقلوبهم قد بين قد الآيات بينا لقوم قد بينا الآيات قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن عن أصحاب الجحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. قل إن هدى لله هدى الله. هدى هدى الله سي. هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من الله من ولي ولا نصير. ولئن ات- ولئن ولا ولئن اتبع ولا ولئن تبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من من ولي الله من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر ومن بها يكفر راء الساكن ومن يكفر فأولئك فأولئك هم هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وإني وأني فضلتكم همزة زبر وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل
ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Recite. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا ولا تنفعها ولا شفاعة تنفعها ولا هم شفاعة ينصرون تنفعها شفاعة ولا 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 تنفعها تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Recite. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمة ف... ف... بكلمة ف... هذا زبر. بكلمات ف... فأتمهم فأتمهن فأتمهن فأتمهن. قال Here is two noons, okay? فأتمهن Listen. Tajdid means two noon, okay? Two time noon. okay One, both will be sakin when you are making work on it. فأتمهن. Got it? yes فأتمهن Yeah. قال إني جائلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال قال أحد لا أحد ينال. الظالمين What is it? قال لا ينال أحد الظالمين وإذ جعلنا Wait a minute. البيت Wait a مثلا Wait a minute. Wait a minute. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Yeah, restart from here. وإذ جعلنا البيت مثابة مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام من مقام إبراهيم مصلى ومن Musalla, not وأمد musalla. It will consider مصلى standing fatha like it, okay? Or you can say like alim madda, okay? Lam alif zabar la musalla. Got it? Because in double fatha we are reading one zabar. In double do zabar we are reading one zabar, okay? In waqf. So it will read musalla. It will stretch. أوكي Next. مصلى وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن تحيرا أن طهرا أن تحيرا طهرا بيتي طه
طهر بيتي ل- ل- للطاء. This is للطائفين not ضاء. This is والآ- طاء. Hello طاء. للطائفين والعاكفين والركع السجود. للطاء. للطائفين والآكفين وركع السجود وركع not والركع السجود. والركع السجود. Yeah. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا بلدا not آمنا لام is not ساكن. لام with زبر بلدا آمنا بلدا آمنا وارزق أهل هذا هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن من من with آمن yeah من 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 آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر ف- فأمتئه قليلا ثم أدزر أد- أدزر أدزره إلى أضطره عذاب أضطر أدزره not أضطره أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. yeah. and then and then Wait 1 sec. recite. Yesterday where were we are memorizing surah. We were في قريش yeah سورة recite قريش. yeah. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذين هم عن الذي صلاتهم ساهون الذي أطعمنا. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. recite it again. لإلافي لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذين هم عن الذي صلاتهم ساهون. where are you going? You are marching. الذي أطعمهم الذين هم عن No, no. الذين Listen. You are marching. الذي أطعمهم من جوع You are marching two surah, Surah وآمنهم Quraysh and من Surah خوف. Al-Ma'un. Okay. لإيلاف قريش. Recite. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم لإيلاف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا فليعبدوا رب هذا رب هذا البيت
رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Recite. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. क्यों बंद किए इसको? Yeah, read नहीं it ये खुद again. बंद हो गया. अच्छा. Yeah, recite it again. ولإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Yeah, memorized. Shall I No, ask you? not. Okay. Yes, it's memorized. If you want to read again with looking this surah and screen, so you can read. After that, I will ask you without looking. What you want? No, I've memorized. Okay, then recite. لإيلاف قريش قريش. إيلافهم Qaf. رحلة Bold it. قريش. قريش لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. MashaAllah. Now recite Surah Al-Ma'un. أرأيت الذي. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين ويمنعون الماء الذين هم يراءون. Skipping ayah. الذين هم الذين يراءون. ويمنعون الماء يا سورة الكوثر إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يا now recite سورة الكافرون. سورة الكافرون. قل يا أيها سورة قل يا قل يا أيها. أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا ما شاء الله. سورة النصر إذا جاء. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورة اللهب تبت يدا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب امرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. That's great. سورة الإخلاص قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد ومن إذا شر حسد النفاثات. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس قل أعوذ برب قل الناس. أعوذ برب ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Okay, now we are going to memorizing the new surah. Okay, the surah name is Suratul Fil. Okay, Okay. We Fil, not Quraysh. Yeah, starting from Alam Tara Kaifa. Suratul Fili أنا Makkiyah. Say, سورة الفيل مكية.
بسم الله الرحمن الرحيم. Sir, I know this surah. لإيلاف قريش ألم ترى كيف. ألم كيف ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجاء ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. Okay, read it again. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل Continue. وجعلهم كعصف مأكول. Memorized. Yes. Read it. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Yeah, that's great. سجدت Read it again. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذين هم عن صلاتهم ساهون الذي أطعمهم. من جوع وآمنهم من خوف. Yeah. Read Surah Al-Asr. والأسر إن الإنسان والعصر. لفي خسر والعصر. والعصر الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yeah. Okay, now recite dua for starting meal. بسم الله الرحمن الرحيم. And I memorized you another dua, the specific dua for having meal. Do you know? Memorized? Did you practice? Memorize. No. Okay, look at the screen. Bismillahi بسم الله wa ala وعلى barakatillah. بركة الله. The first one, when you start your meal, okay, before starting, you can read this one or Bismillahir Rahmanir Rahim. Both are equal things. But this dua is specific for meal, okay? Are you getting me? Yes. Okay, Bismillahi بسم الله wa ala وعلى barakatillah. بركة الله. Yeah. And if you forgot reading this dua in starting of meal, this dua or Bismillahir Rahmanir Rahim, and you remember that you didn't read the dua in starting, so you can read the second dua, okay? Bismillahi بسم الله awwalahu, this one. أوله Awwalahu wa akhirah. أول وآخرة. Bismillahi بسم الله awwalahu أوله wa akhirah. Wa akhirah. Where are وآخ you? وآخرة. Yeah, sit properly. Now recite dua for traveling when you travel on your vehicle. So what dua will you read? سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. And when you are leaving home, so what dua will you read? بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yeah, and dua for entering washroom.
اللهم إني أعوذ. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. And leaving washroom. الحمد لله الذي أذهب عن الأذى عني وآفاني الأذى. I said, I told you. عني الأذى وآفاني. Yeah. عني Sir, الأذى. sir, Yeah. sir, I think it's enough for today. Enough for today. Do you want to go? Do you want to leave? It's enough for today, I think. It's enough. Okay. Uh, okay. Okay. Do you know sneeze dua? Huh? Sneeze dua. When you sneeze, what you say? Alhamdulillah. And second person replied to you with these words, Yarhamu. Wa Say yarhamukallah. wow not. Don't add the wow. Yarhamu. Look at Wa this way. Yarhamu. yarhamukallah. Yarhamukallah. Yarhamu. Yarhamukallah. Yeah, this one. The first one will read Alhamdulillah. And second person replied to him, Yarhamukallah. Got it? Yarhamu. Yarhamu. Yarhamukallah. Okay, you can leave now. Yarhamukallah. Okay, you can leave now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bye bye. Take care. Bye. Bye. Bye bye.